السلام عليكم يا شباب، معكم STFDZ بفيديو جديد وفكرة جديدة، واليوم سنكمل تختيم Poppy Playtime chapter 3، وسنكمل من حيث توقفنا المرة السابقة هنا. نعم، مكون روحه. يا جدك الدنيا راهي قاع بالحمر يا درا. نفتح، حبش تمشي ماما، لازم حتى ندير ال batterie هذه على حسب واش نشفاها. روح. اصبر يا جدك العزيز كاتنا، كيف اخويا؟ راك مليح؟ اصبر خو دقيقة، يا جدك سلفت لي طريق. يا اصبر راني خارج، والله راني هارب، راني هارب، راني رايح. اخو خوتي تلفت لي طريق، انا باش وين نروح يا جدك؟ يا ربي يا المشكل ما عرفت وين نروح يا خوتي، والله ما عرفت وين نروح. يا ربي يا ضامنين حيعاودولي. اصبروا. روح يا جدك. ايه هاولي خوتي، منا لازم نروح. سكيبيت لكم هذه كيما عاودوا لي من تم، لا غالب لازم، واني عرفت وين نروح دوكا. خلاص اصبر، لوح تشوف، حطها حطها. ايوه ما تشوفش كاع موراك والو، راح تولي لهيه. يا وروح افتح. ايوه روح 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 امشي. ايوه والله ما تحكمني، والله ما تحكمني يا جدك، يا ما تحكمنيش، اني قلت لك يا جدك العزيز الغالي. تيري شو عليه، تيري تيري خرا ما يشتقيسو تيري. يا ربي معليش معليش اصبر. المهم انا هربنا عليه. ايه ايوه انا هربنا عليه. جتنا هذه تاع التحميل. يا جدك يا خوتي مع الدنيا هاي معمرة غاز احمر. السيد يا دار شو كالي ماني نشوف والو. صبروا خوتي من قبل ما نروح، normalement كاين هنا شريط، شريط الاخر normalement في اللعبة. راح يا جدك الدنيا كاع مظلمة، كيف راح نقدر؟ ما كاش كيف. يا جدك الظلمة. روح افتح، ما احبك. خلاص خوتي ما لقيتوش، نروح. هذه هي. اوه شنو هذا؟ تقول يا ما تقولش باك هذا هو ال fight تاع شي يسموه. معليش انتو معنا هذا ال partie on sait jamais. ايه saving معناتها كاين عفسه. اصبر توسقم روحك. ايوه نروح. جبتو هذه ال batterie. روح زيد هذه الاخرين. خلاص راني جبتهم normalement. OK اصبروا خاوتي شوفوا واش راح ندير. راح نقص نشوف كاش ما نخربو شويه في ال qualité، نزيدو شويه الضوء parce que مانيش نشوف كاع الصراحه توقال. enfin خير شويه، ها هو ماني نشوف فيها والو، ظلمه يا ربي الظلمه. العب حطيت شو هذه ثان. bon واش نديرو دوكا؟ الاولى نديرها، نحطوها هنا. ما حبتش، اصبر نسيي نعاودو ثان، ما حبتش. كيفه؟ سمحولنا، اصبر شوف، روح، ايوه روح، ايوه. ايه كاين وين تحط هنايا تاع اليد الخضراء شاب. اصبر سيوها، جيب شوية يدك من تم، لحق، ايوه روح، اعطيها شابة. normalement هكذا. دوكا واش ندير؟ اصبر شو سيتشو، حط هذه ثاني، ايوه. ها ها. اصبر شو دير لها هاك شابة. bon راني نعاود فيها mais معليش، انا مانيش نتبع التعليمات، هي هكا شغل كيف يقولوا يتعلمني ما قبل ما يجي ال partie. ايوه دوكا اللي تحسبت لي، الاخرى ما تحسبتش. راح دوكا اصبروا، لازم si jamais يبدا ال partie بزاف وانا ما على باليش. روح. حتى تشوف ال batterie هذه، روح تشوف له حال فوق يا ربي. لوحة شابة. بدا ال partie بدا يقلع. نروح شوفوا خاوتي، حبست هذيك اللي شويه في الاعدادات تاع شي اسمه تاع ال game، واحدة الخانة جبت تليفونات، هذيك اللي تهزت شويه في ال FPS ومنا رجعت شويه خفيفه باش نقدر نلعب à l'aise. راكو تشوفوا دوكا الفرق. هيا دوكا ما يجي يحشيها لي ما والو. مهبول انت. هكا شوفوا كيف راني نلعب خفيف ريقل. وين راك؟ روح هكا شو مشي هو هاليوح. ايوه ارفد ارفد نعل. روح لوح جدة زين. هكا شو يدك. روح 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 ارفد. شوف ارفد شابة. حاولك الفوق الفوق. روح batterie ارفع هبط يا جدك هبط. ايوه روح روح هبط روح. شابة شابة. روح ما كاشوف لحلك شي وحدة هنا باش يبعد هاوليك. ايوه حط شو ال batterie troisième انتيك. روح دوكا وين راه؟ هاي ليك روح امشي. هكا شو نحكي هذه. حاولك الفوق الفوق الفوق. هبط شو هبطها هبطها. يا خوتي راني نشوف عاود ولا لي ال lag. معليش ما عنديش الوقت فوق باش نعاود نريكليها. المهم قيس اللعب. هاي لاقت شوية. Mais مازال قيس اللعب. راح هبط شوي الاخرى، عاود جي يا جدك هبطها. اصبر شوف خوتي، صالي شوية lag، هاي ليك عجز دوك نعاود نسقمها، mais معليش هاي قيس اللعب. هبط جدة وزيداني مع الاخر، خلاص هبط هبط هبط. بدت شو اليد ناحية شو هذه ماما، مو خلاص. ايوه ريجل، يا ربي اصبر وتعمر برك. الزربي تعمر يا جدك الزربي، وين راح؟ يا ربي وين راح؟ الزربي تعمر. روح يا الله قضبت، شوف اصبر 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 اصبر، اضربت وليد، مشينا على موت تكون على الولد يا جدك. تكون اوكي، امشي روح اقعد دور يا جدك. لا يستاهلها الصراحة. ياها ايه، شوف نعطيك نصيحة، ما كان له تنوض وتروح له. نعطيها لك نصيحة لوجه الله. ها انا قلت لك الله يربح. انت ما تعلمش، شحال ما خطا نصحتك منا. هاي لك شه، والله غير تستاهلها، والله غير تستاهلها. اخيرا روح روح، الله لا يردك. ما كان قصة حزينة ما ني والو، ما يهمنيش. ها خسرت عليك يدي يا جدك، الحمد لله فريتها فريتها. الحمد لله كملتها هذه المرحلة. ترفع الضغط بزاف وتلعب على ال moral مزية. اهبط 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 روح خاوتي. الحمد لله ماما كان وصلنا لنهاية اللعبة. روح. دوكا باقي نروح نعاودو نحطو هذيك ال batterie. اصبروا، شعل الضوء الظلمة يا جدك. روح روح روح. جي عمال ويعيط خوتي. ايه saving الحمد لله. هما ما نعاودش نولي لهذيك المرحلة. فتشو ال batterie نحددها هنا. يا ربي لوح لوح، شوف يا رب ادخلي لوح، شوف جدها. ايوه اذا ما دخلت منتم خلاص ما نزيدش، غير نروح نشوف وين نروح. اشعل راهم يتمسخروا بيا خاوتي. اشعل رحت نحي ال batterie هذيك وعاود رجعها نحيها. صوتي صوتي ايوه عاد لوح تشدها شابة. عبز هنا بالك. ايه لا غير هي، لا غير عمكم شفتوا كيفاش حشيكو. ايوه لا غير جبتها. نصبروا دقيقة خوتي. شوفوا برك اذا يعاود يتفت. Bon ما عندي ما ندير تماتي خلاص. نصبروا. شعل ايوه. قريب عن بالي انه نزيد نديرك شعفسة خلاص. احشمو. ايوه هكذا انتك، الحمد لله. Au moins شوية هواء نقي، قتلتونا بالدخان الاحمر هذا. خلاص normalement فريناها، normalement فريناها. نحو منا. ايه البلاصة هذه ما تفتحش، ولا boîte ما تقدرش تديها. من الواقع كاين باب واحد اخرى من هي تفتح في النهاية تاع اللعبة هذا، وين تفكرت؟ هذا وين تفكرت؟ نصبر. ماني هنا، ايه راني هنا. ايه هاي ليك، راني تفكرت من تخرج. Normalement دوك راح تمدلنا الشريط تاع شي يسموه تاع the hour of joy، ساعة الفرح. هذيك عاد كيما مقبل. ما صحيت، معليش normal. Came back because of your coworkers. I want to know what happened and why. This is your answer. دخلي في ال sujet يا جدك، شحال تهضري؟ انا ومشي هكذا. ايه شوفوا خالتي، دوك كي تبدا هذه تاع ساعة الفرح انا حنسكت، نتبعو حتى الاخر من بعد نعاود نولي. شوفوا خوتي، ما علينا دوكا من هذا اللي تهدر هاك وتقرا دقيقة خوتي. شوفوا ما علينا من هذا هذيك اللي تهدر دوكا، وكاين اللي يحب يقراها من تحت. انا حنقول لكم نفسه داروا فيهم واش ما ينداش. راني نقول لكم تعشاو بيهم مليح، لا ذوك الدومة تعشاو بيهم مليح يا جدك. الحمد لله اللي سلكوا. لا باليش اذا كاين، كيف يقولوا اشخاص سلكوا من هذه الحادثة من غيرنا كيما حنا، صحتهم. والله قريب جازوا تعشاو بيكم. افتح هاي خلاص كملي هضرتك. Didn't matter. All that death didn't fix anything. And then, once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found. And they ate the bodies to stay alive. Prototype has to die for this, for everything. عيتيني. أوه، كيسي ميسي. وين هاقي واقي؟ وين راه؟ أوكي. افتح الباب، اهبط. أوكي. ادخل. بعد ادنى. اخي قصيرة يا اخي. ما طوليش ورك ياك، كيسي. ما نحملش نريح وحدي مع هذه. ايوه. All right. Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something. اوه. What's she doing? This is. شكون هجم عليها هاجي؟ No! No! اوه. We're coming! Just hold on! Come on, come on, go faster! المشكل كان المصعد يهبط بالخوف دوكا ولا يطلع بعقله، زعما شغل تشويق منا. يا اخي حالة يا اخي. ونهاية كالعادة دايما مفتوحة كعادة Poppy Playtime. خلاص خلاص chapter الحمد لله. شوفوا خاوتي ال chapter باينة بلا ما نقول، chapter اسطوري بالنسبة، اسطوري surtout كي تقرا اسم شكون المخرج. ايوه اصبر اسم المخرج. المهم المخرج تاع اللعبة اسمه ايزاك، هذاك هو الشيكو اللي دارنا هذا ال chapter. المهم خاوتي تقييمي لل chapter هاو باين 9.5 من 10. كلش هذو ما قاعد اللي جزنا عليهم كاع المراحل هاي باينة. المهم خاوتي هذا هو كان الفيديو تاعنا اليوم، وانا كملت ختمنا ال chapter الثالث، وكان معكم STFDZ، والى لقاء اخر ان شاء الله.